انت بتحصل لي امر وتتحداني؟ انت عارف ان بايدي سلطان. انت عارف ان انا بايدي سلطان ان اعمل اللي انا عاوزه فيكم. انا عاوزك تتخيل ايه ممكن يحصل لجسدك. انا عاوزك يا ديناسيوس تتخيل انا ممكن اعمل لجسدك الهزيل ده ايه. وانت يا نمورة على ضيوفك لقنه عشان يمثل عشان تاخد على صوت شريف كمان. ماشي. يلا تبص الدوره.